حان الان موعد بس لحظة، خليني احط لهم battery. حان الان موعد تحديث Clash of Clans حسب وذني سووه ال level 4. احرق روحي يا احمد. فرن الخبز سوى level 9. الخيل والليل والهيل واحلى قعدة وتحية للملك والملكة وهذا المرعبل. وذني سوون 10 ب20 حتى نرجع نلعب. خل احكي لكم قصة حزينة. مو طلعت ال Valkyrie بتعمل العملاق، بس الحجي ما قبل على زواجهم. ليش حجي ليش؟ ايدها بس مرة لازمها وحرام حرام ابس ما تهنيت حتى بهاي. وهذا صار level 7 كبر كرشه. اهم شي الاخلاق. ما عندي تعليق على ذني والله، انه بعلق وما تصفون نيتكم. وهذا level 6 من يقمز عباك بنية تلعب توكي.